l'entreprise que ce soit qu'un chiffre d'affaires ديالها كبر من 10 مليون ديال الدرهم اولا صغر من 10 ديال المليون ديال الدرهم خصها دير البيلون. هاد البيلون c'est un état de synthèse de la situation financière de l'entreprise. Elle peut être considérée comme une photographie de la situation patrimoniale d'une entreprise à une date donnée. يعني الا بغيت نعرف la situation financière ou bien la situation patrimoniale ديال واحد l'entreprise في واحد لا دات اكس، il suffit نشد البيلون ديالها ديك لا دات et كيعطيني واحد ليدي على la situation financière de l'entreprise كيفاش دايره، شحال عندها في لي ريسورس، et ديك لي ريسورس شنو دارت بهم، يعني شحال عندها لي زاكتيف، شحال عندها في لاكتيف موبيليزي، شحال عندها في لاكتيف سيركيلون etc. C'est un tableau divisé en deux grandes parties. La partie droite représente les ressources, ou les passifs, et la partie gauche représente les emplois, ou les actifs. Donc, la partie gauche ديال les actifs ou bien ديال les emplois فيها trois classes. Classe جوج ديال l'actif immobilisé, 3 ديال l'actif circulant et 5 ديال trésorerie active. Et في الباسيف ou bien في les ressources عندنا 3 classes. Classe 1 ديال financement permanent, 4 ديال passif circulant et 5 ديال trésorerie passive. دونك في الجهه ديال لي باسيف كيكونوا عندي لي ريسورس يعني الموارد ديال الشركه. القى مثلا ان الشركه عندها مليون ديال الكابيتال، عندها واحد الكابيتال بمليون ديال الدرهم. في لي زاكتيف او بيان في لي زومبلوا كنلقى الاستعمالات ديال ديك لو ريسورس، ديك الموارد اللي عندي شنو درت بهم. غتلقى مثلا عندي مليون في الكابيتال، ديك مليون في الكابيتال شريت به واحد التيران، شريت به واحد الماتيريال ترونسبور، شريت به واحد الماشين اكسيتيرا. يعني لي زومبلوا ديالي يعني الاستعمالات ديال ديك لي ريسورس اللي كانوا عندي. دونك البيلون اون جينيرال فيه 5 د لي كلاس، من الكلاس 1 حتى ل 5 مقسم لجوج ديال لي بارتي. بارتي ديال لي ريسورس يعني الموارد اللي عند الشركه، اي بارتي ديال لي زومبلوا او بيان ديال لي زاكتيف يعني فاش استعملات الشركه ديك لي ريسورس اللي عندها شنو دارت بهم. في لاكتيف موبيليزي وفي لي فينانسمون بيرمانون تيكونوا عندي دي زيليمون اللي كيبقاو في الشركه اكثر من عام. يعني فاش كنقول واحد التيران، الشركه ما كتشريش التيران باش تولي تعاود فيه البيع، كتشريه باش تبني فيه واحد اللوكال اللي غتخدم فيه الناس، يعني كيبقى ا لونغ تيرم. في الباسيف في الفينانسمون بيرمانون تيكونوا عندي لي ريسورس اللي تيبقاو في الشركه اكثر من عام ا لونغ تيرم، بحالاش بحال الكابيتال، بحال لي ديت ا لونغ اي مويان تيرم. في كلاس 3 4 و 5 هادو سون دي زيليمون ديال لاكتيف سيركيلون، هادو سون دي زيليمون اللي كيتسيركيلاو وما كيبقاوش في الشركه اكثر من عام. لا ديغي ديالهم كتكون ا كور تيرم يعني قل من عام. اي قلنا لاكتيف ايموبيليزي فينانسمون بيرمانون سو سون دو كلاس اللي كيكونوا فيهم دي زيليمون اللي تيبقاو في الشركه اكثر من عام يعني ا لونغ تيرم. et عندنا لاكتيف سيركيلون اي لا تريزوري، هادو سو سون دي زيليمون اللي كيبقاو في الشركه قل من عام. بحال هاد لاكتيف سيركيلون بحال لي ستوك دو مارشانديز، بحال لي ماتيير بروميير. الشركه فاش كتشري السلعه ما كتشريهاش باش تخليها بور توجور في لونتربريز مي باش تعاود فيها البيع، يعني كتسيركولا. نشوفوا لا نوسيون ديال لي زومبلوا لي ريسورس. لي ريسورس هما لي مويان دو فينانسمون اللي عند لونتربريز، يقدروا يكونوا دي ريسورس انترن بحال الكابيتال او بيان دي ريسورس اكسترن بحال لي ديت اي لي كريدي من عند لي بنك. لونتربريز تقدر تفينونسي واحد البروجي ولا تقدر تفينونسي لاكتيفيتي ديالها بالكابيتال يعني بفلوسها او بيان باغ دي كريدي بونكار. لي زومبلوا هما لي زيتيليزاسيون ايكونوميك ديال هاد لي ريسورس، يعني كيفاش استعملات الشركه هاد لي ريسورس اللي عندها. On peut distinguer deux types d'emplois. Les emplois dans les biens durables, يعني اللي كيبقاو في الشركة أكثر من عام، بحال لي ماتيريال ترونسبور، بحال لي فون دو كوميرس، لي تيران، لي باتيمون. اي دي زومبلوا اللي كيكونوا سيركولون يعني كيبقاو في الشركة أقل من عام، بحال لي ستوك د مارشانديز، لي ستوك د ماتيير بروميير، بحال الفلوس اللي عندي في لا بنك ولا في لا كيس. نشوفوا لا نوسيون ديال لي زاكتيف et les passifs. عندنا les financements permanents constituent des sources de financement qui peuvent être soit des capitaux propres soit des dettes à long terme. يعني الموارد ديال الشركة باش كتفينونسي لاكتيفيتي ديالها يقدروا يكونوا دي سورس انترن يعني دي كابيتو بروبر ou bien دي سورس اكسترن يعني كتاخد دي كريدي من عند لي بنك. وقلنا كيكونوا لا ديرو ديالهم كتكون اكثر من عام، كيكونوا ا لونغ تيرم. الا خديتي كريدي باش تفينونسي واحد البروجي كيكون المونطون ديالو كبير، كيكون المونطون ديال ديك الكريدي كبير، يعني ميمكنش لونتربريز تردو في عام، كتردو على 5 على 4 على 6 سا ديبون. عندنا لي زاكتيف ايموبيليزي ou bien لي زومبلوا. عندنا 4 ديال لي زاكتيف ايموبيليزي، يعني 4 لي روبريك فيهم لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. بحالاش هاد لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور بحال لي فري دو كونستيتيوسيون. هاد لي فري كتخلصهم من لونتربريز فاش كتبغي دير فاش كتبغي تكري ولا تاسس واحد الشركه كتخلص واحد لي فري. هاد لي فري كيتسموا دي فري دو كونستيتيوسيون. عندنا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل بحال الفون دو كوميرس يعني الاصل التجاري. عندنا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل بحال لي كونستركسيون لي ماتيريال انفورماتيك اكسيتيرا.
يعني دي شوز دي زيليمون لي طونجيبل لي ملموسين، شي حوايج لي ملموسين بالعكس ديال انكوربوريل. عندنا دي زيموبيليزاسيون فينونسيير بحال لي تيتر دو بارتيسيباسيون. هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون يعني لي سوسيتي اللي كيكونوا في لابورس، بحال دابا اتصالات المغرب كتلقاها شاريه دي تيتر في دانون، شاريه دي تيتر في سي اش اكسيتيرا، يعني دي تيتر دو بارتيسيباسيون. هادو لي سوسيتي اللي كيكونوا في لابورس. عندنا لاكتيف سيركيلون اللي كيكونوا فيه دي زيليمون لي اكور تيرم ما كيبقاوش في لونتربريز اكثر من عام، بحال ستوك دو مارشانديز، بحال ستوك دو ماتيير بروميير. لونتربريز كتشري واحد لي ماتيير بروميير باش دير لهم ترانسفورماسيون دي برودوي فيني وتبيعهم، يعني ما غيبقاولاش في الشركه اكثر من عام. عندنا الباسيف سيركيلون، يعني فاش كنشري السلعه من عند الفورنيسور بالكريدي، بحال اللي عطاني الفلوس، بحال اللي عطاني دي غوسورس، مي الفورنيسور ما غيصبرش عليا اكثر من عام، غيصبر عليا شهر شهرين 3 شهور ماشي عام. دونك هادو سو سون دي غوسورس ا موان دان نو، دي غوسورس اكسترن اللي قل من عام. عندي لا تريزوري. لا تريزوري هي لا ديسپونيبيليتي اللي عندي في لاكيس ولا في لابونك، يعني الفلوس ديال الشركه اللي كاينه سوا في لابونك سوا في البوست. كنهضروا على التريزوري اكتيف فاش كتكون عندي واحد الفلوس في لاكيس ديالي وبين في لابونك، كنهضروا على تريزوري باسيف فاش كتكون لابونك عطاني واحد الكريدي اكور تيرم، واحد ديكوفير، واحد الكريدي اكور تيرم. في التالي العام فاش كنجمع لي موفمون اللي درت، يعني لونسوم ديال لاكتيف و لونسوم ديال الباسيف، كيجيوني جوج ديال لي سيتوياسيون نقدر نطيح فيهم. نقدر نلقى التوتال ديال لاكتيف، يعني التوتال ديال لي زومبلوا ديالي كبر من التوتال الباسيف. في هاد الكا كيكون عندي ان ريزولتا بينيفيسيير، يعني لونتربريز راها ربحات. هاد لا ديفيرونس بيناتهم كنديرها في البوست 119 اللي كاين في الفينونسمون بيرمانون في الباسيف. سي ان بوست ديال الفينونسمون بيرمانون، كندير ديك لا ديفيرونس كنقيدها في البوست 119 اللي هو البوست ديال الريزولتا نيت دو ليكزيرسيس. كان العكس، يعني كان عندي التوتال ديال لي زومبلوا صغر من التوتال ديال لي ريسورس، صغر من التوتال ديال الباسيف. في هذا الكا لونتربريز كتكون راها خسرات، كتكون دارت واحد الريزولتا ديفيسيتير، اي لا ديفيرونس كنديرها في نفس البوست ولكن بلوسين موان. لو بيلون ايت ان طابلو ايكيليبري، يعني خص يجيني التوتال اكتيف كيساوي التوتال باسيف. فاش كنلقى مثلا توتال اكتيف كيساوي 100 و توتال باسيف كيساوي 50، يعني كاينه واحد لا ديفيرونس ديال 50، انا خصني نيكيليبري البيلون ديالي. كي غندير نيكيليبري البيلون، ديك 50 قلنا كنديرها في البوست 119 اللي هو البوست ديال الريزولتا نيت دو ليكزيرسيس. غنشوفوا لي زيكزيرسيس وغنفهموا هادشي اكثر. الريزولتا نيت دو ليكزيرسيس هو توتال اكتيف موان توتال باسيف. Et le bilan comporte des masses subdivisées en rubriques elles-mêmes subdivisées en postes. هذا c'est un article ديال la loi comptable. La loi comptable ou bien la loi 0989 اللي هو la loi comptable كيقول لي بلي البيلون خصو يكون فيه دي ماس، يعني دي كلاس جوج واحد 3 4 5 كيكونوا مقسمين لي روبريك، يعني اللي فيهم غير جوج ديال الارقام، بحال لا روبريك ديال لي موبيليزاسيون اون نو فالور، بحال لا روبريك ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل. هاد لي روبريك براسهم كيكونوا مقسمين لدي بوست اللي فيهم 3 د لي شيفر، بحال البوست ديال كونستركسيون، بوست تيران اكسيتيرا. يعني ما خصنيش ندير لي كونط، خصني ندير غير لي بوست.